عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، ومرحبا بالناس الجداد كاملين اللي التحقوا بينا، واكيد ايضا الناس القدام اللي الله يخطيكم عليا. وشكرا على التشجيع والدعم المتواصل ديالكم ليا. فيديو اليوم ان شاء الله، وبما اننا في عطلة نقترح عليكم وصفات نحضروها الوجبة ديال العشاء، وجبة في اطار جلسة اسرية مع وليداتنا، جلسة سينمائية، نوجدوا ليهم وصفات كيعجبوهم، نفرحوهم ونعطيهم وقت اكثر ونجلسوا معاهم. الحاجه اللي كيتعذر علينا نديروها غالبا في ايام العمل والدراسه. نتمنى تعجبكم الفكره. سواغي سينما ميزون. بقاو معايا تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير، وإلا عجباتكم ما تنسوش تشجعوني وتدعيوا معايا، وفرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. غنبداو بالايس كيك اللي كيعجب كاع الوليدات. عندي هنايا كيك، بقايا الكيك، ونخلط معاهم حتى البسكوي. ممكن تختاروا اي نوع ديال البسكوي، ممكن ايضا تستعملوا دي غوفر او باستا اللي كنقولوا ليها حنايا بالدارجه. غنطحنهم هنا في الطحان. الكيك دغيا كيتطحن بحق البسكوي كيبقى مهرمش شويه. انا بغيت نخليه يكون شويه ديال القرمشه. عندي قبصه ديال الملح، مع ان الكيك دايره فيه ديجا الملح. غندير هنا عندي اللوز والرقرقاع اللي محمرين، غنديرهم معاه باش يجينا هاد الايس كيك شويه صحي. نديرو معاه شويه المكسرات. تا ما نطحنوش بزاف، طحنه ولا جوج باش يبقاو لنا هذوك الفواكه الجافه مهرمشه. بعد ما طحنت البسكوي ديالي غنضيف هنا ملعقه ديال الشوكولاته سدان. ممكن تجمعوا هذا الخليط بجوج معالق. ممكن تجمعوه بكانا الشوكولا 100 غرام مثلا ديال كانا الكريمه السائله مع 100 غرام ديال الشوكولات، او تجمعوه بالعسل او نيسلي كراميل. غندير الشوكولاته سدان، ممكن نضيف شي ملعقه تاع العسل معاه. درتها في الطحان حيت الطحان حتى هو كيدور وهو كتجمع الشوكولاته معاه كيف ما ممكن نجمعوها بيدينا. وغنزيد نخدمها بيدي. شفتوا الطحان كيسهل لنا المأموريات. كيتلبس الخليط ديال البسكوي والكيك بالطحان دغيا، وكنكمل بيدي. من بعد ما جمعت العجين ديالي كيف ما كتشوفوا كيولي بحال هكا. نقدروا نشكلوه كيف ما بغينا. ممكن تضيفوا شي نكهه اللي بغيتو. انا ما ضفت ليه حتى شي نكهه. الكيك اصلا فيه الفاني، وحتى البسكوي كيكون منسم. في هاد ليمون اللي ديال الايس كيك او ماغنون ناخذ كميه من هاد، ما ندهنش المول ما والو. هاد الليمون اللي كيتباع عند اللي كيبيعوا لوازم الحلويات، كاين الصغير اللي فيه 4، وكاين هذا الكبير كيجي من ناحيه الثمن كيجي ارخص من هذا الصغير. ونقرص. كاينه طريقه اخرى ممكن تلبسوا هذا بالشوكولات، المول بالشوكولات من هنا والجناب ديالو تلبسوه مزيان بالشوكولات، ويبقى خاوي من الوسط. كتدخلوه كيجمد في الثلاجه، وكتعاودوا تخرجوه وتعاودوا تلبسوه. تشوفوا الفراغات اللي مازال ما تعمروا، تعاودوا تلبسوه بالشوكولات يا ابيض يا كحل اللي بغيتو. هذيك العمليه كتستغرق شويه الوقت. الا بغيت كنصايبو دغيا هكا. كندير هاد الطريقه. كناخذ مقدار من هاد العجين ديال الكيك، كنبسطو في هاد المول، كنقرصو مزيان باش نحصلوا على شكل مفيني مقاد على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا. هاد العجينه ممكن نديروا بها ايضا حتى لي بوب كيك. والا ما كانش عندكم الكيك وبغيتو ديروه، ممكن كي قلت لكم كنديروه حتى بالبسكويت. بغيتو ديروه بالكيك وما عندكمش الكيك ومضروبين فيه، ممكن تشريو هذوك المادلين جاهزين او لي موفان اللي كيتباعوا جاهزين،
وديروا بيهم. غنستمر بحال هكا تنعمر هادو اللي عندي كاملين. من بعد ما عمرت القوالب كاملين غندوز ندير فيهم هاد الاعواد. كاين الاعواد اللي كيتباعوا خاصين ديال الايس كيك، دابا متوفرينش عندي. انا عندي هاد الاعواد الميديكال كيكون بحال هكا، قسمتهم على جوج. كنتكي على هاد العجينه وكندخل العود بحال هكا بسم الله، كيدخل الوسط وكندفعوه حتى كيوصل الحد ديالو. كنعاود نقرص عليها باش تماسك وتلصق مع العود، وغندخلها للمجمد تقريبا ساعه الا ربع. ونولي نخرجها باش نزينها. من بعد ما خرجت طاحوا شويه هاد لي ماغنوم ديالي، كنخرجهم بشويه على هاد الشكل، غير بشويه باش ما يتخسرش لا فورم ديالهم. شفتوا كيتسلسوا بسهوله. عندي هنا في هاد الكاس الشوكولاته اللي مذوباها، الشوكولاته السوداء. غنغطس هاد الماغنوم ديالي بحال هكا على هاد الشكل، ما يكونش باقي جامد، وغنمسح على هاد الشكل باش نحصل هذوك الزوائد يتحيدوا ويبقى عندي الشكل مفيني. وغنحطو بحال هكا. خصكمش ديروهم هما من المجمد، خاص الكيك فاش تحيدوه تخلوه ياخذ درجه حراره المطبخ. بسم الله، ونحطو على هذا الشكل. غندوزو للوصفه الثانيه. بسم الله على بركه الله. غنحتاج ندوزو للوصفه الثانيه اللي هي كوكيز. غنحضر معكم واحد الكوكيز. عندي هنا 150 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، 180 غرام 170 حتى 180 غرام ديال السكر. نكهه الناطه ممكن تستعملوا اي نكهه بغيتو، نكهه الفاني او نكهه الكراميل ولا نكهه القهوه. عندي قبصه الملح، عندي كاس لارب او كاس ما عامرش ديال الزيت. كاس لارب اللي غنعبروه بالغرام كيعطينا 100 غرام ديال الزيت، جوج بيضات بحراره المطبخ، جوج ساشيات ديال خميره الحلويات، والدقيق على حساب الخليط. ونبداو على بركه الله. غادي نخدم هاد الزبده مع السكر تتولي على شكل بوماد. غنضيف ليها الزيت. بسم الله. غنضيف البيض، وغنضيف عندي هنا قشور ديال اللوز. اللوز اللي كنسلقوه دوك القشور ما كنرميهمش، كنستعملهم بحال هكا في كوكيز او لي صابلي كيلدوهم كيعطيوهم حتى اللون. تقريبا معلقه عامره كبيره. غنضيف هنا خميره الحلويات جوج ساشيات، والطحين على حساب الخليط. كنحتاج هنايا تقريبا هاد العجين دائما كنقول العجين على حساب النوعيه ديال الدقيق وعلى حساب الحجم ديال البيض. فبهاد الكميه كتاخذ ليا ما بين 650 غرام حتى 700 غرام ديال الطحين. غنبدا نضيف الدقيق. كنعرفوا هاد العجينه ديال الكوكيز ما كتسلكش، العجينه ديال الحلوى عامه بحال هاد لي صابلي وكوكيز ما كندلكوهمش. غنجمعها وصافي، ما نديروش الدقيق بزاف باش ما تجيناش قاصحه ومدقصه. اون فوا تجمع ديك الزبده تشرب الطحين مزيان على هاد الشكل صافي، وندوزو نشكلوها. شفتوا معايا كيفاش كيكون القوام ديالها. ودابا غندوز للتشكيل ديال الكوكيز ديالي. حتى عندي هنا خليط ديال البسكوي، ممكن ديروا اي بسكوي مهرمش على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا، او تحكوه في حكاكه بيضاء. كاوكاو ايفيلي، حبيبات الشوكولاته. وعندي هنايا العسل هو اللي غادا ندهن به الوجه ديال هاد الكوكيز، عوض ما ندهنهم بالبيض باش الا ما دهنتوش هادشي ما غيلصقش ليا. وعوض البيض وليت كنستعمل العسل، هو كندهن به الوجه ديال الحلويات بحال هكا.
اللي غنديرو فوق منهم شي حاجه. من بعد ما دهنتها كنغطس، كندير ليها الوجه ديالها في هذا الخليط. شفتوا العسل الدور ديالو انه كيحمر هاد الكوكيز، كيعطيه واحد اللون زوين، وفي نفس الوقت هاد الخليط كيلصق بحال اللي كتلصقوا باللصقه، حيت عارفين العسل فاش كيدخل الفرن كيزيد او مع السخونيه كيزيد يذوب، فاش كيبرد كيلصق كي قلت لكم بحال الكولا. وكنحطها في طاوه اللي مدهونه بالزيت او تفرشوها بورق الطبخ. والحجم ديال الكوكيز على ديروا اللي بغيتو، يا اما كوكيزات صغار او حجم كبير. انا غنديرهم كبارين شويه. واحد الاضافه، ممكن هاد البسكويت هاد نفس هاد العجينه ديروها بهاد الطريقه وديروها محشوه، بحال مثلا كره العجينه غتبسطوها بحال هكا، ديروا وسط منها يا اما شوكولاته الدهن او لاباط دغاشيد او زبده اللوتوس. انا غنخليها بحال هكا. من بعد ما ساليتهم قديتهم في الطاوه هكا كيف ما كتشوفوا، تباعدوا بيناتهم حيت مازالين غيتنفخوا مزيان في الفران، غيتنفخوا باش ما يتلاقاوش. غندخلوهم الفرن مسخن من قبل على درجه حراره 180. نطفيو الفوق حتى يطيبوا من التحت وغنشعل عليهم يطيبوا من الفوق. بسم الله على بركه الله. ندوزو لتحضير كاب كيك او المادلين بالشكلاط. 2 بيضات بحراره المطبخ كيف ما كتشوفوا عندي هنا في الخلاط. غنحتاج نصف كاس ديال السكر حبيبات، نصف كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب دافي. عندي هنا 60 غرام ديال الشكلاط او 50 غرام. عندي هنا قشور برتقال معسلين مقطعين طراف صغارين. خميره الحلويات غنحتاج غير 10 غرام. وهنا عندي خدمت بهاد البسكوي، درتو في القاع ديال هو الاول كيف ما كتشوفوا معايا، في القاع ديال المول ديال المادلين. درت حبه وحده بالبسكوي. ممكن تخدموا هاد البسكوي او ديروا طونغو او اوريو، كيجي لذيذ كيعجب الوليدات. غنحتاج الكاكاو 2 معالق. غنبدا على بركه الله ندير المقادير في الخلاط، وفي نفس الوقت نقول لكم. قلت هنا عندي 2 البيضات، غنزيد قبصه الملح، كلشي غنخلطو في مره. السكر حبيبات، الزيت غنطرب، غنضيف الحليب اللي قلت لكم عندي دافي وانا كنطرب. غنضيف الشكلاط اللي مذوب ومع التطراب. غنضيف 2 معالق ديال الكاكاو المر. غنضيف روح الفاني او ساشي ديال الفاني كيف ما كتشوفوا معايا. ونطرب. غنضيف الدقيق 2 كؤوس. غنضيف خميرة الحلويات. غنضيف الساشي الاول، ثم غنضيف نصف الساشي الثاني. قلت لكم عندي 10 حتى 12 غرام. والاضافه الاخيره اللي دائما كندير في الكيك ديالي ربع ملعقه كيف ما كتشوفوا معايا ديال بيكربونات الصودا. كدير نفس المفعول ديال الخل او الحامض اللي كنزيدو في الاخر، كتخلي الكيك يجي منفوخ ومهوي. بسم الله. دابا غنبدا نصب العجين في القوالب. شفتوا القوام ديال الكيك كيفاش كيجي. غنصب مقدار ملعقه. وغنعمل القليل من قشور برتقال معسل. هذا ممكن تصايبوه في الدار
كيف ما كيتباع في محلات اللي كيبيعوا لوازم حلويات، وممكن نصايبوه في الدار. الطريقه ديالو سهله، شي نهار نديرها معكم. وغنعاود نغطيه بالقليل من العجين. من بعد ما عمرت القوالب كاملين غندير عليهم حبيبات الشوكولاته على هذا الشكل من فوق منهم، وغندخلهم الفرن اللي مسخن من قبل على درجه حراره 180. نطفيه الفوق حتى يطيبوا من التحت، عاد نشعل عليهم ويطيبوا من الفوق ونخرجهم. نسيت ما ذكرت لكم انه قبل ما ندخلهم الفرن كندخلهم على الاقل نص ساعه حتى ساعه الا ربع المجمد حتى كيجمدوا. باش كندخلهم الفران كيطلعوا كيتفقعوا. هذاك لو شوك من البروده للسخونه هو اللي كيخليهم كيجيو منفوخين ومفشفشين. فايت لي قلتها لكم في فيديو سابق ديال المادلين اللي معمرين. دابا غندوز نشارك معكم واحد الطاكوس. غنبدا بسم الله. خبز الطاكوس كتقسموه على كل ربع كتحطوا فيه شي حاجه. غنبدا غندير الطاكوس ديال الدجاج ووحدين ديال الكبده. هاد الربع غندهن فيه لاصوص الجيريان، وممكن تختاروا اي صوص بغيتو. باش ما يجيكمش الفيديو طويل غنخدم معكم واحد ديال الدجاج خلاص دايره الشرموله اللي كنديرو تقريبا للشاورما، ناقصه غير دهن مسوس، القزبور يابس والثومه والكوزه والملحه والكمون وشويه الهريسه. غندير الجبن مفروم اي نوعيه عندكم، جبن احمر او موتزاريلا او اي نوعيه بغيتو. وغندير هنايا الخس، ممكن ديروا الطماطم، انا كتطلق الماء شويه ما كتعجبنيش، او حتى البصل الاخضر واخا كيطلق الماء ماشي بحال مطيشه. ندير الخس، ممكن مع الخس نضيفوا ايضا كورنيشون. عندي هنا كورنيشون مقطع. فوق هذا الفرماج غندير رشه ديال الزعتر، وغنبدا نلف على هذا الشكل. وغنجيب نرش رشه اخرى شويه على هاد ديال الفرماج ديال على الدجاج، رشه خفيفه، وغدا نلويه على هذا الشكل. وكنديرو في آلة بانيني، اللي ما عندوش بانيني ديرو في المقله كيجي هكا. غنحضر معكم واحد ديال الكبده. دهنت هنايا، قسمت كيف ما كتشوفوا، دهنت بلاصوص الجيريان. غادا ندير شويه الكبده مشحره بنفس العطريه اللي درت لهذا الدجاج، غير الكبده زايده معاها الكمون وشويه واحد المعلقه تقريبا كبيره ديال عصير الحامض. غندير الفرماج، نرش واحد رشه خفيفه على هاد الكبده، ونعمل الخس، رشه ديال كورنيشون، ممكن ايضا نضيفوا الحار. وغنلوي الطاكوس ديالي على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. وغنكمل بحال هكا تنسالي هاد الكميه اللي عندي كامله. وهادو هما الافكار اللي اقترحتها لكم اليوم، درتهم في صوالح السينما كي قلت لكم. وصفات ما كياخذوش الوقت، غير مكلفين، والاهم كيعجبوا الوليدات. قدمت لكم هذا الاقتراح ديال نجلسوا نتفرجوا مع وليداتنا مجموعين، ما دمنا في عطله نحاولوا نجلسوا معاهم، نعطيوهم وقت اكثر، ندوزوا معاهم وقت ممتع، حيت كيتعذر علينا في ايام الدراسه نجلسوا معاهم. نتمنى يعجبوكم هذه الافكار. هذا الايس كيك او ماغنوم كيك، زينته تزيين بسيط كيف ما كتشوفوا بخطوط ديال الشوكولاته، درت فيه بابيون. هذا الطاكوس سريع. هادو لي كاب كيك اللي حضرت معكم كيجيو مفشفشين ومهويين. شفتوا معايا في الوسط، نفتح معكم وحده كيفاش كتجي هاد البسكوي من التحت، كيعجب الوليدات كيفاش كيجي من الوسط، كي قلت لكم مفشفش ومهوي. وهذا الكوكيز، شفتوا معايا هاد اللون اللي كيعطيه هذاك العسل اللي كندهنوا به من الفوق، كيجي مقرمش بالبسكوي والكاوكاو افيلي اللي كنديروا فيه، والمذاق ديالو بنين. دوك قشور اللوز اللي درت
فيه بقاو نتوما تخبيوهم تستعملوهم، وما كايناش ما يمكنش الوليدات يتفرجوا. اللي كيفرحهم اكثر هي الذره، كذلك بيتزا كمقترح. كنعرفوا الوليدات كيعجبوهم، ما قدمتهاش حيت غيجيكم فيديو طويل، ما شاركتش معكم التحضير ديالها. حاولت ما امكن ندير الافكار اللي كيعجبوا الوليدات، وتنتوما نعطيكم مقترحات. شويه الحلوى او البوب كورن. نتمنى هاد الوصفات او الافكار اللي اقترحت عليكم يعجبوكم. ما تنسونيش بالدعاء والتعاليق ديالكم اللي كيشجعوني ويفرحوني، واللايك والبارطاج مع عائلاتكم واصدقائكم. ومرحبا بكل من انضم الينا جديد في القناه، والى فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.